مارقين بو شيخ انس وشيخ طلحة وما اعرف لك شيوخ العجلاتيه ديل. يا اخي الشيوخ ديل كلهم صقور. يا اخي ما في طفل ودى امه ودته الخلوة قال يقرا قران. ما هسه الشغالين ديل شايفينهم ديل ماشيين ما هنا ما بتاع ديل ما جت مرقوا من جوا هنا. يا اخي زول شايل له فيديو بتاع زول دق حلاوة لف بو 3 سنة في المنصة دي لف بو الا ما يلاقي. ده دين يا جماعة؟ في شيخ مسلم كده، في زول مسلم بيشيل عرض زول بمشي بلف بو المنصات دي كلها الزمن كله بلف بو؟ يا اخي انس ده شايل حاجات بتاعت شيخ خالد ده 3 سنة في المنصة دي، شايل بس في تلفونه. بالليل لما تجي بتاع، طبعا ما هو ما هناي ما هو اسمه شنو؟ هو ما كويس. لما يمرق الشغل ده بالليل، لما يكون زي الساعة 2 ولا 3، يمرق يكشف للشغل ده كده، تجيه الحالة دي كويس. أيوه. انت محتفظ بالشغل ده في تلفونك، مالك؟ محتفظ بها في تلفونك لانه انت اصلا باطل، انت باطل، انت ما عندك بتاع، انت باطل، انت ما الزول اللي بتتكلم. انا بدمركم جد والله، ما اخلي واحد فوق يقعد في المنصة، اقسم بالله العظيم. انت افتكرني انا بجري يا زول من المنصة دي بتاع؟ يا اخي اقسم بالله، شوف التطبيق بتاع اسمه منو؟ ايمو، عاملين فوق قال بتاع الرقية الشرعية. لما كشفت اعراض بنات الناس جت في المنصة دي. يا اخي ما في بنت دخلت المنصة دي ما عملت لها رقعه شرعية، الا بنات الناس المربيين صح. والمنصه دي فوقها بنات مربيين تربيه حقيقيه، لا بيعرفوا لك رقيه شرعية ولا دايرين منك رقيه شرعية. اي بنت دقست قالت والله انا حبيبي ما عرف طلقني بتاع، سقتوها وديتوها الايمه بغادي عملت لها رقيه شرعية. بعد شوية طلع قميصك، طلع ستيانك، وزي بجيب داك بجيب داك، زي دا الكاهن الفيلسوف، كلهم من اتجاه واحد. بالمناسبة جد الكاهن الفيلسوف، على الاقل خليني نكمل الواحد ده تو فارات، انا قال خليني نكمل الواحد. واحد تاني شايل له حاجة زول في المنصة ده كله، والله انت دقيت حلاوه. ما يدوك حلاوة مالك ماله؟ ما يدوك حلاوة مالك ماله؟ انت هنايته دار منه شنو؟ انت دار منه شنو؟ مالك ماله؟ ما يدوك حلاوة، يدوك في ال live، يدوك في اي مكان، دار منه شنو؟ انت كم زول شيخ تهدي بالتي هي احسن، لكن انت ما شيخ، انت عجلاتي يا زول. وانت العجلاتيه ديل، وقال لنا جايب كمان، لما جايب معاك قال عمر الفاروق المنقبه داك، قال جايين داير تتكلم في غدا النود، غدا النود انت وما عارف لك احنا نعتقد، وانت قاعد تخلق فتنة ما بين ما ابناء شمال السودان واولاد جنوب السودان واولاد دارفور. طز، بخلق فتنة يا زول. غدا النود بطلع صوره وصوته بخلق فتنة. انت يا ولد الدكتوره، يا ولد دكتورة عمر البشير، متلبت، قال عامل فوقها متلبت، قال ما بطلع صوره وصوت، قال عشان امه دكتورة بتاعت عمر البشير. ما هو انت الكيزان، انت قايل منو يعني؟ ما هو انت الكيزان، انت بتقدر تتكلم في غدا النوت؟ انا ما دمرت كل مخططاتك هنا في المنصة دي. اي كلمتين قلتهم بتتعلق في عملية بتاعت فتنة بتاعت ابناء دارفور انا دمرت عليك كلكم القاعدين في المنصة، بالذات المنقبين ديل. انت قال بتكرهوني ليه؟ بتكرهوني ليه؟ لانه انتوا كيزان فارات. احنا ما تربينا معاكم، لكن ما تربينا في ظل الوجود بتاعكم. الليلة خلاكم كلكم ما في واحد، ما في راجل فيكم بفتح كاميرا بيتعاين له. ما بتقدروا تفتحوا كاميرات تقيفوا قدام الكاميرا. انا بدي اسالكم سؤال، انت يا اولاد الكيزان وبيتكلموا، اولاد جنوب كردفان بيقيفوا قدام الكاميرا وبيتكلموا، اولاد دارفور بيقيفوا قدام الكاميرا وبيتكلموا، انتوا ليه ما بتقيفوا قدام الكاميرا وتتكلموا؟ ليه دايما جايين منقبين؟ ليه دايما اي واحد من اولاد الكيزان الكلاب ديل بيقيف ما بفتح كاميرا، ما بيتكلم بكاميرا، تلقاه بنفخ ريشه ورا الكاميرا، نحن ونعتقد وسوف انه من المفترض وبتاع، وتلقاه منقب. هسه اولاد الجنجويد ديل، الجنجويد ذاته، اولاد الجنجويد ديل بفتحوا كاميراتهم وبيتكلم عشان تعرف انهم سفله ملاعين كلاب كلاب. وانتوا عاملين فوقها بتسوقوا الناس. مين الانصرافي بتاعكم ده؟ انصرافي ده طلع عديل قال انا ما راجل، وكلمت امي قلت لا ما راجل وما بطلع. انتوا كلكم والانصرافي واحد، الانصرافي والكلاب المنقبين في الميديا ديل شت واحد، وبما فيهم عمر الفاروق، لان عمر الفاروق كان بيطبل له الانصرافي. عمر الفاروق كان بيطبل له الانصراف عشان يرفعه، عشان ما في زول بيعرفه، ما في زول بيعرفه، عشان انتوا كلكم قايدين الفتن ما بين المجتمعات، وانتوا دايرين تفتنوا ابناء الناس. مرة تمرقوا تتكلموا عن النوبه، مرة تتكلموا عن الزغاوه، مرة تتكلموا عن الفور. يا اخي نساويكم ارجل منكم، والله العظيم ثلاثة بناتكم ارجل منكم. الليلة البنات الجد جد اللي بيطلعوا وبيتكلموا بيفتحوا صوت، والله ارجل منكم. ما في مشكلتكم، انتوا ما رجال. انتوا ما انت لا في الواقع راجل ولا في المنصة راجل، ولا من انك تتكلم تيجي تقول والله كان دار تناقشني كان ناقش فكرتي. لا، انا ما دار اناقش فكرتك، انا دار اناقش ميتين وشك ده ذاته. دار اعرف الزول اللي انا بتكلم معه ده منو. عمر الفاروق تعال ود مرة، انت منصة بتاع غدا النود انت يا ود بتاعت المساج بتاعت عمر البشير.